في يوم 31 شهر 12 1898 ولد شاب أسمر، وأكد 1898. وعندما يقول 31 شهر 12 تتوقعون جميعا أنه موريتاني، بحكم أننا جميعا ولدنا في 31 شهر 12. ولد شاب أسمر في حي شبرا في القاهرة. هذا الشاب هو الشاعر والطبيب الأشهر إبراهيم ناجي. ولد إبراهيم ناجي ودرس ككل أبناء مصر، ثم درس مدرسة الطب حينها وتخرج طبيبا. كان من أهم أطباء مصر في زمانه. لكن إبراهيم ناجي لم يشتهر، لم ينل شهرته العربية والعالمية كطبيب، لكنه نال الشهرة الأكبر كشاعر. إبراهيم ناجي كتب ديوان سماه وراء الغمام، ولكن النقاد كالعادة مزقوه إربا، فتوقف عن النشر قرابة 15 عاما، ثم عاد بديوان ليالي القاهرة الذي صار من أجمل الدواوين في تاريخ الشعر العربي المعاصر، وترجم أعمالا عالمية شهيرة، منها الجريمة والعقاب، ومنها أزهار الشر لبودلر. لكن الأشهر دائما هو الأطلال، لأن السيدة أم كلثوم غنتها، والتي يقول في بدايتها: يا فؤادي لا تسل أين الهوى، كان صرحا من خيال فهوى، اسقني واشرب على أطلاله، وارو عني طالما الدمع روى. ثم بعد قرن بالتمام والكمال، سنة 1998، كان أيضا هناك طفل أسمر صغير كان يدرس سنة 5 ابتدائية، فمر على كتب تباع في رصيف BMD، والنواكشوطيون الأوائل يعرفون ماذا كان في BMD وكابيتال وما جاورها بخصوص الكتب. كان هناك كتاب صغير بغلاف أزرق لفت انتباه هذا الطفل. بالمناسبة هذا الطفل كان أنا. هذا الكتاب كان عنوان هذا الكتاب قصائد أعجبتني، والكتاب من تأليف الشاعر السعودي الأشهر والسفير والوزير غازي القصيبي. اشتريت هذا الكتاب وعدت به إلى المنزل. الكتاب كله يتحدث عن 4 قصائد في تاريخ الشعر العربي، من بين هذه القصائد قصيدة الأطلال لإبراهيم ناجي. ربما في لحظة سذاجة وطفولة قرر الطفل الأسمر الموريتاني أن يكون نسخة عن الطفل الأسمر المصري. والحقيقة أني لا أؤمن بنظرية تناسخ الأرواح أو تناسخ الشخصيات، لكن في حينها آمنت أنه يمكن أن يتكرر إبراهيم ناجي. اليوم يصل عدد سكان العالم إلى 8.2 مليار شخص، وقناعتي التامة أنه في العالم توجد 8.2 مليار موهوب، تماما كما أن قناعتي التامة أن كل الموجودين في هذه القاعة هم أشخاص موهوبون، وأشخاص لديهم حس فني ومواهب. لكن أين يكون الفرق؟ الفرق يكمن في اكتشاف هذه الموهبة وطريقة التصرف معها. تعلمون في موروثنا الديني في الحديث الشريف: كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. لكن إذا أخذنا هذا الحديث في سياقه اللغوي والدلالي، سوف نقول إن كل مولود يولد على الفطرة، ثم نفتح قوس ونكتب الموهبة ونغلق القوس. كل واحد منا يولد بموهبة وربما عدة مواهب، لكن الأبوين حسب طريقة تعاملهما مع هذه الموهبة تأتي النتيجة لاحقا. إما أن يكتشف الأبوين هذه الموهبة فيقومان برعايتها وتعهدها وسقايتها حتى تأتي أكلها، وإما أن لا يكتشفاها أصلا، وكلا الاحتمالين بسيط.
لكن الاحتمال الثالث بالنسبة لي هو الأخطر، وهو أن يكتشف الأبوين هذه الموهبة، أو الأبوان على الأصح، هذه الموهبة، فيقومان بوأدها وقتلها عمدا. وهنا نتحول من طفل جميل ومشروع مستقبلي واعد إلى شخص متطرف، لأن وأد هذه الموهبة وقتلها وإقناع الطفل أن يتخلى عنها يولد لديه ردة فعل تنمو مع الزمن لتنتج لنا شخص متطرف. فمن النادر أن تجد بين المتطرفين أشخاصا لديهم ميول فنية أو حسية. بالتالي أوصي دائما بالانتباه للأطفال لاكتشاف هذه المواهب ثم رعايتها لاحقا. نحن كأشخاص مجرد نتاج لمجموعة من القيم الدينية والثقافية والاجتماعية، لكن منظومة القيم هذه تنتج أشخاصا في الغالب متشابهين. التميز لا يكون إلا بالمواهب وبالحس الفني. مثلا كان بإمكان إبراهيم ناجي أن يعيش طبيبا، وهو بالمناسبة من أعظم وأشهر أطباء مصر، لكن لو أن إبراهيم ناجي بقي بين عيادته والمستشفى سنخسر نحن كجمهور أحد أعظم الشعراء، وسيخسر إبراهيم ناجي إحدى أمتع الألعاب التي يلعبها الإنسان على مسرح الدنيا، وهي لعبة الخلود. كنا سنخسر شاعرا عظيما ونكسب طبيبا بالمقابل. ولكن الفرق الرئيسي عندي بين المواهب وبين المهن، مع الحاجة الماسة للمهن وللإنتاج وللعمل، لكن ثمة فروق مهمة بين الاثنين. الفرق الرئيسي هو أن الموهبة مشتقة من الهبة، أي أنها موهبة من الله تولد معك فطريا ثم تتصرف معها أنت بأحد الاحتمالات الثلاثة التي ذكرناها سابقا. بينما المهنة هي نتاج تحصيل وتكوين معرفي. بإمكاننا في الجامعات أن ننتج سنويا مئات الأطباء والمحامين والقضاة وضباط الشرطة والفنيين. نحن فعلا نحتاج إلى هؤلاء، ولكن كم يمكننا أن نخرج من شاعر أو موسيقي أو فنان؟ ثم هل يحتاج المجتمع فقط إلى تلك الفئة العاملة يوميا؟ نعم، يحتاجها المجتمع، لكن لا يحتاجها فقط. وهنا يكون الفرق بين مسألتين رئيسيتين. الإنسان يحتاج إلى علاج للأجساد، لكنه أيضا يحتاج إلى علاج للأرواح، وهذا العلاج لا نجده إلا بالمسائل الفنية والحسية غير الملموسة. قلت إنه شكرا قلت إنه كان من غرور ذلك الطفل حينها أن يكرر تجربة إبراهيم ناجي، ولكن هناك عدة تحديات يخضع لها الإنسان في حياته. هذه التحديات إما أن تكون الضربات التي توقف هذا المشروع، وإما أن تكون فعلا هي العوامل التي تخلق تحديا داخليا يواصل الإنسان هذا التحدي. لذلك لدينا مثل شعبي يقول: الخبطة اللي ما تقتلك تقويك. الإنسان في صراعه هذا ما بين المادة وما بين الروح ينتج عدة أشكال من الشخصيات. ثم إن هذه الموهبة التي تحدثت عنها تخلق مساحة من التميز والامتياز. إنها توسع دائرة المعارف ودائرة التأثير، فمن ينتمي لحقل واحد لا يمكن أن يقاس بمن ينتمي لحقلين فثلاث فأربع. فدائرة المعارف تتسع، ودائرة التأثير والتأثر تتسع أيضا. خذوا عندكم صاحبكم هذا مثلا، من باب أن الموهبة تصنع تمييزا وتميزا. تعلمون أن صاحبكم هذا طبيب أسنان وشاعر خارج أوقات الدوام الرسمي. لاحظت ملاحظة طريفة فعلا، أنه عندما أكون بين زملائي وأصدقائي من الأطباء لا ينادونني بالدكتور أبدا، وإنما يقولون: جاء الشاعر ذهب الشاعر. وحين أكون بين زملائي من الشعراء، الشاعر محمد لدمو موجود، فإنهم لا ينادونني بالشاعر، وإنما يقولون: جاء الدكتور أو جاء الطبيب.
لماذا يصر هؤلاء على المناداة بالمميز ويصر أولئك على المناداة بالمميز أيضا؟ لأن الإنسان بطبعه ملول، الإنسان في سعي دائم لاغتيال النمط والتفوق على الرتابة. بالتالي فإن الشعراء تمييزا لك ينادونك بما يخلق مساحة من التمييز، بينما يفعل الشعراء أيضا المسألة ذاتها. ما أريد أن أخلص إليه أننا بحاجة ماسة فعلا لبناء هذا الوطن ولبناء أنفسنا. نحتاج إلى أن يكون لكل واحد منا نشاط، عمل، مهنة يكف من خلالها نفسه حتى لا يكون عالة على الآخرين، ثم تعينه على طرائق الحياة. لكن أيضا نريد ونتمنى أن يحافظ كل واحد منا على موهبة وهبها الله إياها، سواء كانت هذه الموهبة نحتا أو شعرا أو رقصا أو موسيقى أو ما إلى ذلك. فالمجتمع كما قلت يحتاج إلى المسائل الحسية والمادية، لكنه أيضا يحتاج إلى المسائل الروحانية والعقلية. أمثل الإنسان دائما بأنه ذلك الطائر الذي يجوب فضاء هذه الحياة، ويحتاج كل طائر إلى جناحين ليطير بهما، كما يحتاج كل إنسان إلى رجلين يسعى عليهما. وهذا الموضوع لخصه شاعر آخر، وهو بالمناسبة طبيب أيضا، من أشهر أطباء وشعراء سوريا، هو الشاعر حما وجه البارودي، إذ يقول: هواية الطب ما كانت لتشغلني عن القوافي، بل إن الشعر أذهلني، ولي جناحان من طب ومن أدب، حلقت ما أحد في الكون يدركني. شكرا.